أيام خصوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فأتوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقية وانشقت السماء فهي يومئذ واقية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تورثون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون فلا أقسم بما تبصرون وما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول
فسبح باسم ربك العظيم صدق الله العظيم. سننے والوں سے گزارش ہے کہ پوری ویڈیو واچ کیا کریں، درمیان میں سکپ نہ کیا کریں. ایسا نہ کیا کریں کہ آئے لائک بھی نہ کیا، کمنٹ کیا اور بھاگ گئے. لائک ضرور کیا کریں، پوری ویڈیو واچ کیا کریں، آگے بھی شیئر کیا کریں ہمارے لیے اور اپنے لیے صدقہ جاریہ بنے. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے. آمین ثم آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.